السلام عليكم اخوتي واخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، الصحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم هذا الفيديو هذا غادي نقترح عليكم الشباكيه الطريقه ديالي. المهم غنبداو على بركه الله في المقادير. انا وجدت كلشي باش ما يكونش الفيديو طويل. المهم بالنسبه هنا درت 2 كيسان العنبه ديال الزنجلان. كيف كتلاحظوا كيكون هكا مطحون مزيان حتى كيتعجن لينا شويه، ضروري يكون مطحون مزيان. عندي هنا قبيصه ديال الملح، عندي هنا 2 معالق كبار ديال القرفه هكا مطحونه وتكون مغربله، وعندي 2 معالق كبار ديال النافع مطحون يكون مصهد. ضروري يتحمر غير شويه، غير يتصهد البنات، ما تحمروش بزاف حيت كيعطي المروره، ويكون مطحون هكا ومغربل. وعندي 1 معلقه كبيره ديال هذا حبه حلاوه حتى هي محمره شويه ومطحونه ومغربله. كيجي هكا منيل، شفتوه كيجي بحال الدقيق. كنتمنى يبان لكم. غنزيد ليهم هنا عندي شويه ديال خميره الحلوه، بحال تقريبا نص معلقه صغيره، ما عامراش بزاف، نص معلقه صغيره ما عامراش بزاف. غادي نزيدها، وغادي ندير واحد الدويمه ديال الزعفران. الا عندكم الزعفران شعره ديروه، هذه دويمه الزعفران شعره غادي نفرطسوها مزيان. وعندي هنا شويه ديال الخميره ديال العجين، غير قبيصه هكا ديال خميره العجين تكون فوريه، ما نكثروهاش البنات، وما نكثروش الخميره الحلوه بزاف، ونص معلقه صغيره كافيه. المهم دابا غادي نزيد هنا السوائل. انا درت هاد النواشف هادو، غادي ندير السوائل. عندي هنا كاس ديال ما زهر العنبه، يكون ما زهر، يكون نوعيه جيده. وغادي نضيف كاس ديال الزيت البلديه، وعندي كاس ديال الزيت المائده. صافي. هنا البنات عندي الخل غادي نخليه حتى الغدا ان شاء الله. ملي غادي نعجنها وديك الساعه غادي نديرو، ما بغيتش نديرو دابا حيت على حسب الخميره اللي درنا باش ما يتفاعلش معاها. المهم بالنسبه هادو هما السوائل. وبالنسبه دابا غادي نخلطوه غير مع مزيان مع الدقيق، وغادي نخليوه حتى الغد ليه عاد ان شاء الله، وغادي نعجنوه حيت دابا الليل غير بغيت انا نخلطوه مع الدقيق ونخليوه حتى الغد ليه، وديك الساعه نكمل معكم الطريقه. هنا غادي نزيد عندي هنا الزبده دايبه، عندي 4 ديال الزبده دايبه، 4 ديال الزبده دايبه. المهم النوعيه اللي بغيتو، مارغرين ولا اللي كتستعملوا نتوما في الدار. دابا غادي ودرنا قبيصه د الملح، ما عرفتش قلتها في الاول. صافي ضروري قبيصه د الملح. صافي. وغادي نخلط هاد العناصر مزيان، غادي نخلطوهم مزيان بحال هكا، تخلطوا مزيان. المهم البنات دابا صافي خلطت العناصر مزيان باش ما يبقاش داك الزنجلان محبب. صافي اللي خلطنا. دابا غادي نزيدو 2 كيلو ديال الدقيق الفرص، هكا الدقيق الممتاز يكون مغربل. المهم انا غادي ندير 2 كيلو. المهم اللي بغات دير غير شويه الشباكيه، راه كدير غير كيلو ديال الدقيق ولا نص كيلو ديال الدقيق، وكتقسم المقادير حيت على حسب كل واحد والاستطاعه ديالو. صافي. دابا غادي نرمل هذا الدقيق هذا، غادي ضروري ترمل معاه مزيان باش يدخل ليه السوائل مزيان والزنجلان. المهم البنات راني حبست الكاميرا حتى خلطت مزيان، حيت ضروري نديرو 2 يدين باش نخلطوه مزيان. كيف كتلاحظوا معايا دابا خلطته مزيان. المهم نحكوه هكا مزيان بين يدينا باش ما يكونوش فيه دوك الكويرات. اللي بغى يغربلو حتى يكمل مزيان في الخلاط ويغربلو في الغربال باش يكون الشكل واحد، ما يكونش فيه دوك الكويرات هكا صغار. صافي. هذا ما كان البنات، هذا هي الخلطه ديال الشباكيه. دابا حتى الغدا ان شاء الله غادي نغطيها بالسلوفان ونغطيها مزيان. بالنسبه للخلطه هو نغطيه ونديروه في الثلاجه حتى الغدا.
وديك الساعه ان شاء الله نتلاقى معكم باش نعجنوها ونشكلوها ان شاء الله. الى بقينا في الحياه ان شاء الله يا ربي. المهم هذا ما كان البنات، كنتمنى تعجبكم ان شاء الله. المهم الكماله راه غادي نكملوها ان شاء الله وتشوفوها في الاخر كيف كتجي. هو الفيديو ديالنا. المهم غادي نتلاقاو ان شاء الله غدا في الصباح وديك الساعه نعجنوها ونتلاقى معكم ان شاء الله. وبالنسبه للبنات الزعفران الشعره اللي بغى يدير الزعفران الشعره يرقدوا شويه د الماء، يقدر نزيدو غدا، يقدر. المهم نشوف ان شاء الله يا ربي. راه عندي ولكن ما درتوش بعض المرات ما كنديروش، حيت على حسب كل واحد الامكانيات ديالو. كاين اللي ما كيكونش عنده زعفران الشعره حيت شويه غالي، داكشي علاش درت لكم دويمه د الزعفران حيت ما بغيتش ندير داك الملون. المهم اللي عنده عاوتاني الزعفران داك الملون يدير شويه، غير على حسب باش تجيكم اللون د العجينه زوينه وصافي. وبالنسبه للبنات الكوزه اللي بغات ديرها حتى هي دير شويه د الكوزه ديرها. انا ما درتهاش كاع هاد العام، ما درتش الكوزه. واخا كاينه عندي في الدار ولكن ما درتهاش. المهم اللي بغى يديرها يدير شويه د الكوزه، غير شويه، ديروش بزاف، ما تكثروش الكوزه، غير حكه خفيفه صافي. هنا رجعت معكم البنات. بالنسبه للشباكيه ان شاء الله غادي نعجنوها دابا. ملي بات الخليط راني غير بلتو كيف كتلاحظوا معايا كيف ما قلت لكم في الليل. حيت باش ما يكونش فيه ديك الحبات ديال الجنجله، واخا طحناها مزيان يمكن يكونوا شي حبات قلال، ولكن راه كيقطع العجينه. المهم تفاداو هذا المشكل هذا. غربلوه مزيان، كيكون مغربل، ما كيكونش فيه باقي دوك الكويرات كيف كتلاحظوا معايا. دابا غادي ناخذ داك نص كاس ديال الخل اللي خلينا البارح، راني درت فيه شويه ديال الزعفران الشعره. الا متوفر عندكم البنات الا كاين ديروه، الا ما كاينش ماشي مشكل تستعملوا غير الخل بوحدو. المهم انا قدت فيه داك الزعفران الشعره غير شويه، غادي نديروه دابا وغادي نجمعوه بالماء. كديروا الماء غير شويه بشويه حيت العجينه خصها تكون قاصحه ما تكونش ملخوفه. وانتم البنات راني جمعتها حيت خصني ندير جوج يدين باش نجمعوها. المهم كندير شويه الماء شويه الماء، ما كثروش الماء بزاف. كتجمع لينا خصها تكون قاصحه، نضيفوها غير شويه صافي. وغنقطعوها كويرات صغار نديروها فشي بلاستيكه ديك الساعه نخدمو. شفتوا البنات هكا تجي شويه قاصحه، شفتوا بصح ما تكونش ملخوفه باش تجيكم الشباكيه زوينه. انا غنضيفها غير شويه صافي وغنقطعها كويرات. انا البنات بعد ما قطعتها كويرات هكا يكونوا صغار شويه ما يكونوش كبار. المهم كنرشوا غير رشه خفيفه ديال الدقيق حيت ما تحتاجش هي الدقيق بزاف صافي. كنورقوها شفتوها راه ما كتلصق لا والو. صافي غادي نجمعوها هكا بحال الشكل ديال لاباط في يدي. كنديروها من النص لهنا النص لهنا وديك الساعه كنجمعوها على جوج، يعني على 4 تقريبا. المهم البنات غندير لكم الاولى نورقها باش نوريكم الطريقه. يعني كنديروها في الطول صافي وكنورقو. كنتمنى يبان لكم. بالنسبه ملي غتستعملوا الماكينه راه كتورقوها غير بحال هكا وغادي تورقوها في الماكينه.
على حسب السمك اللي عندكم في الماكينه. تورقوها في الاول باش تورق شويه ما تكونش غليظه، وديك الساعه كترققوها شويه في البلاصه اللي كترقق العجينه. المهم انا غنبدا لكم بهذه الطريقه هذه ديال غير ديال المدلك اللي ما عندهاش الماكينه، وديك الساعه نوريكم ديال الماكينه ان شاء الله. ماشي بالضروري تستعملوا الماكينه، راه حيت كاينين الناس راه ما عندهمش في الدار. المهم البنات غادي ورقت الاولى غير بالدلك حتى تكون رقيقه بحال هكا. المهم ما تكونش غليظه بزاف وما تكونش رقيقه عاوتاني بزاف. المهم البنات بعد ما ورقت هكا العجينه كيف ما لاحظتوا، غادي نقطعوا دابا الشباكيه ديالنا. غادي نديروا 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 بحال هكا، 5 د الاشرطه. صافي كنبداو كناخدو 1 ونحطو 1، ناخدو 1 ونحطو 1 وناخدو الثالث، هنا الثالث، هنا 2. كنخدم بهذه الطريقه هذه. كنسدو هاد الجوانب، كنرجعو دوك الجوج لهنا بحال هكا نقادوهم باش تجينا على شكل ورده، وهاد 3 كنقادوهم لهاد الجهه. كنتمنى يبان لكم مزيان. صافي كنقرصوا هاد الجوانب بحال هكا وكنجمعوها شويه. ما ترققوش بزاف في العجينه بزاف، وما ديروش الاشرطه رقاق بزاف. المهم باش تجيكم هكا واقفه. المهم كنبداو عاوتاني كنديروا 1 نحيدو 1 ناخدو 1 ونحيدو 1 بحال هكا باش تجيكم ساهله. كتهزوها بحال هكا، 2 من هنا و3 من التحت. كتهزوها بهاد 2 الصباع، كديروا كتسدوا هاد الجوانب اللي مقابلين. صافي كديروا هاد 2 لهنا وهاد 3 لهاد الجهه، كنقادوهم بحال هكا. ما عرفتش واش كيبان لكم بزاف. شفتوها؟ هاد 2 كنديروهم لهاد الجهه وهاد 3 لهاد الجهه، وديك الساعه كنسدو الجوانب. كنتمنى تبان لكم مزيان. صافي كنسدو كنجمعوها شويه هكا. كنحيدو هاد الزوائد على حسب باش ما تجيناش معجنه بزاف من الجناب. شفتوها؟ كتجي ورده زوينه. المهم غنوريكم الطريقه السهله للمبتدئات. دائما كنحيدو الجوانب باش تجينا مقاده. صافي غنبداو غادي نديرو 6 ديال الشلاطي. 1 2 3 4 5 6. هذه غتجي سهله للمبتدئات. كديروا 6، كتاخدوا نحيد هذا كنتمنى تبان لكم. كناخدوا 1 2 كنحطوهم على هاد الجوج، على جوج هاد الجوج الاخرين، وكناخدوهم عاوتاني كنحطوهم على هاد الجوج الاخرين. يعني 6 الاشرطه اللي عندنا بحال هكا. شفتوها؟ كناخدوا هاد الجنب هذا الفوقاني مع هذا ونلصقوهم في الوسط بحال هكا. كنتمنى تبان لكم مزيان. نوريكم. شفتوا؟ كنلصقوهم بجوج من هنا. ودابا غادي ناخذوها بحال هكا. شفتوها؟ دابا غادي نقلبوها ونحلوها من هنا هكا. شفتوا دوك الجوج فين لصقناهم راه كيبانوا في الوسط. صافي كنحلو هادو، كنحلو هاد الجوج لهنا وهاد الجوج لهنا. بالنسبه للمبتدئات يرشوا شويه الدقيق باش ما تلصقش ليهم العجينه. على حسب انا مولفه كنخدم بهذه الطريقه.
المهم وكنسدو هاد الجوانب بحال هكا. ملي كنسدو كندفعو شويه بحال هكا باش تحل لينا الورده. كنحيدو الزوائد من الجناب، كتجي بحال هكا. شفتوها كتجي وريضه بحال هكا. هذه سهله للمبتدئات. نديرو لكم وحده ثانيه بحالها باش تفهموا مزيان. واحد، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة، ستة. بالنسبة للمبتدئ باش نوريكم مزيان كترشوا الدقيق شوية هكا وكديروا هاد الجوج فوق الجوج وديروهم عاوتاني فوق هاد الجوج الاخرين الثالثين بحال هكا. صافي الا كتبان لكم هكا مفروقه كتحلوها هكا، كتاخذوا هاد الجوج الفوقانيين كتلصقوهم بحال هكا، بحال الا كتحلوها عاد كتلصقوها هكا باش تبان لكم مزيان. نتمنى تبان لكم. هاي كتلصقوا مزيان هاد الجوج مزيان باش ما يتحلوش. كنقلبوها صافي وكنحلو هاد الجوانب بحال هكا. كنحلو هادي شويه هكا ونلصقوها عاوتاني مزيان باش ما تحلش. صافي نشدوها هكا من الجوانب. ضروري تسدو مزيان باش ما تحلش لكم في الزيت. كنتمنى تبان لكم. هذه راه كتكون ساهله وكتجي زوينه حتى في القليان وفي التعسال كتجي ورده زوينه. ما كتبانش باللي درناها بديك الطريقه زعما ماشي بحال كتجي بحال نيت الاولى. غير الاولى راه كتجي هذه القديمه راه كتجي حتى هي بحال هكا، حيت هذه كتكون شويه صعيبه على البنات. المهم هادو هما الطرق اللي اقترحت عليكم، الطريقه القديمه والطريقه الجديده اللي كتكون سهله للمبتدئات. صافي البنات دابا انا غادي نكمل الشباكيه ديالي بهذه الطريقه. المهم انا غادي نورق لكم عجينه اخرى على بحال بالوراقه ديال الشباكيه باش تشوفوا الطريقه ديال الوراقه اللي عندها في الدار تستعملها. صافي البنات راني ركبت الماكينه هكا في الطبله. دابا غناخدو العجينه كنورقوها غير شويه ماشي بزاف بحال هكا. صافي غنديرها تورق في المره الاولى. انا كندير فيها 3 على حسب الماكينه والشكل ديالها باش ما كيكونوش بحال الاخر. كنورقها في 3 كيف كتلاحظوا. غادي ندير دابا رقم 5. البنات دابا صافي ورقتها وكنديرها في 3 ثم في 5. المهم على حسب كل واحد والماكينه ديالو. صافي هكا كنخدموا بها هكا وديك الساعه كنقطعوا على حسب الشباكيه ديالنا عادي. بالنسبه للطريقه السهله البنات باش توفروا الوقت في التقطاع، ملي كتصوبوا الشريط ديالكم كترشوا شويه الدقيق هنايا كنطويوها على جوج بحال هكا. كنتمنى تبان لكم. ضروري شويه الدقيق كترشوا وكديروها على جوج بحال هاد الطريقه هادي. صافي كنبداو كنقطعوا الاشرطه كيف ما وريتكم. 1 2 3 4 5 باش كنقطعوا كيوليو عندنا هكا دغيا كنقطعوا المربعات.
دابا كنقطعو مره وحده وكنخدمو. واحد جوج ثلاثة 4 5. واحد جوج ثلاثة 4 5. بهاد الطريقه راه كتوفروا الوقت، كتقطعوا شحال من وحده مره وحده. شفتوا هذه هي الطريقه باش تعتمدوا عليها. صافي البنات، دابا انا غنكمل الشباكيه ديالي في التشباك وفي كلشي، وديك الساعه نتلاقى معكم ان شاء الله. انا رجعت معكم البنات. المهم دابا ملي سالينا الشباكيه ديالنا في التشباك، درت الزيت سخنات حتى سخنات ونقصت النار تكون العافيه مهيله. صافي غادي نحطوا الشباكيه. بالنسبه للشباكيه البنات راه كنخليوها، المهم كنبداو بالاولى حيت هي نشفات حتى تنشف، عاد ديك الساعه نخليوها. هذه راه اللي درنا في الاول حيت نشفات غنبداو بها. راه الزيت سخونه ولكن العافيه نقصوا ليها ضروري باش طيب لكم غير بشويه وطيب من الداخل باش ما تجيش معجنه. شفتوها دابا راه كتطلع الفوق الزيت، كتنفخ كيف ما كتلاحظوا معايا. ما عرفتش بانت لكم مزيان. شفتوها كتزيدوا كل بواقات. صافي العافيه راه مهيله البنات. شفتوها العافيه مهيله باش طيب غير بشويه عليها. ودابا ما غاديش نقلبوها حتى تشد راسها من التحت، وديك الساعه نقلبوها وكنقلبوها هكا مره مره حتى تحمر لينا من جوج جوايع. المهم بعد ما شدت راسها كنقلبوها هكا غير بشويه صافي، وكنخليوها من حتى تحمر ليا من واحد الجهه، وكنقلبوها عاوتاني تحمر من الجهه الاخرى. المهم تكون غير ذهبيه شويه، ما تكونش عاوتاني محمره بزاف، باش حيت هي كتعطي اللون ديالها في العسل. العسل البنات ما كنسخنوش، انايا كنخليه هكا بارد حيت الشباكيه راه كتكون سخونه وديك الساعه راه كتدفيه. المهم درت فيها غير القطيله هكا ديال هذا الروح الزهر، غير قطيله صغيره حيت هو كيجي مجهد. المهم الا عندكم غير الماء زهر عادي كديروا شويه د الماء زهر. وبالنسبه للمسكحوره حتى هي الا بغيتوها كتزيدوها على العسل. صافي البنات بعد ما هكا ذهب اللون ديالها غادي حيت ما كيبانش مزيان. المهم غادي نحيدوها من الزيت نقطوها شويه عاد كنحطوها في العسل. مزيان محمره حيت غير مذهبه ماشي محمره بزاف. صافي كنحطوا عليها العسل هكا غير بشويه حيت مع الليل وهكا الاضاءه ما بايناش مزيان. صافي هذه غنخليها هكا في العسل. لا سمحوا لي حيت بغيت باش تشوفوها مزيان حيت غير عزت التليفون. صافي غنكمل بهذه الطريقه حتى نكملها ان شاء الله كامله. المهم البنات دابا ملي كتشرب الشباكيه راه كنحيدوها. قبل ما غادي نحيدو هذه باش نحطوها عاوتاني هنا كنحيدو هذه اللي كاينه في العسل. صافي كنقطعوها مزيان كنحطوها هكا في الكسكاس كتلاحظوا. صافي وغنكمل انا بهذه الطريقه حتى نكملها كامله ان شاء الله. هانتوما البنات ها هي الشباكيه ديالنا كيف ما كتلاحظوا. صدفت لكم غير شويه في التبصيل، ما باقي درتو في لي بواط ديالي وكندخلها على المجمد. المهم بالنسبه للاحتفاظ ديالها البنات
باش تبقى لكم ديما لامعه وباقه فيها العسل. دائما ديروا البواطه ديالكم كديروا فيها بلاستيكه وكتحطوا وحده وحده وحده. عاد ديك الساعه المهم كتطفوا الصف هكا وكديروا بلاستيكه اخرى، ومن بعد كديروا عاوتاني الشباكيه وديروا بلاستيكه. المهم ما بين صف وصف كتحطوا بلاستيكه وكديروها في المجمد ديالكم، راه كتبقى مده طويله ما كيطرى ليها حتى شي حاجه. المهم وقت ما غادي تهزوها راه كتهزوا منها القياس اللي بغيتو وكتخليوها ديكونجلا، وديك الساعه كتبقى ديما لامعه بداك العسل ديالها وشاربه العسل ديالها. هذا ما كان البنات. المهم ها هي الشباكيه ديالي كيف ما كتلاحظوا معايا، فكتجي هشيشه. نتمنى تبان لكم. كتجي هشيشه ومعلقه فيها العسل من الداخل كيف كتلاحظوا. كنتمنى تبان لكم مزيان. كدير دوك البويقات كيكونوا عامرين بالعسل، شفتوها دغيا كتهرس كتجي هشيشه بزاف ومعلقه. شفتوها كتجي معلقه وفيها العسل كيف كتلاحظوا معايا، كيبقى فيها العسل. غادي دابا راه كتعطيكم كميه معقوله، كتعطيكم تقريبا واحد 4 كيلو حتى 4 كيلو ونص، المهم حتى 5 كيلو ديال الشباكيه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها ان شاء الله، واخا معطلينها شويه ولكن المهم على حسب الوقت وصافي. كنتمنى تجربوها وتعجبكم، وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، وكنتمنى يدخل عليكم رمضان بالصحه والسلامه وطول العمر. نتمنى الفيديو يعجبكم ديال الشباكيه بطريقتي وتجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. يلا بسلامه عليكم، وخليت لكم الراحه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.